كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا. يا ربي غبرت عليكم بزاف، سمحوا لي. اليوم البنات غنشارك معكم واحد الحاجة اللي هي زوينة ان شاء الله، طاقة ايجابية وحماس، وانتم معايا تتشوفوا كلشي ان شاء الله. المهم دابا غنفطروا ان شاء الله ومن بعد غنكملوا الفيديو ديالنا ان شاء الله يا ربي. هانتوما معايا. وهنا البنات من بعد ما فطرنا وسالينا نضنا تنقضيو في الشغل ديالنا. هنا البنات غنديروا واحد الطورطه، غنديروا غدانا خفيف كما تتشوفوا. كما قلت لكم البنات غنديروا واحد الطورطيه للغدا ان شاء الله. كما شفتوا البصله والفلفله والبطاطا و la dinde قطعناهم ودرناهم مع بطاطا وداكشي، خلطنا داكشي ودرناه في الفران يطيب. درنا طورطيه غدا البنات، حنا مزروبين غير قضينا بهذا الشيء هذا وصافي. المهم الله يجعل البركة. حتى هي راه غديوه، ما عندنا واحد المناسبة البنات، عندنا تنصايبو كما تتشوفوا، تندورو شوية بالحالة. هنا صايبنا شعرنا، صايبنا ضفارنا وداكشي وقادينا يا البنات. كما البنات عندنا واحد العيد ميلاد وتنصايبو هكا. المهم البنات حتى الفيديو الجاي وغتشوفوا معايا شكون اللي غيكون معنا في العيد ميلاد، واحد المجموعة اللي هي زوينة ان شاء الله. حتى الفيديو الجاي وغنوريكم. وهنا البنات جيت تنشارك معكم شنو غنلبسو. بالنسبة للبنات انايا حرت واش نلبس هاد الفراشة ولا نلبس هاد القفطان هذا. المهم تتخليو ليا في الكومونتيرات اين هو واحد فيهم اللي عجبكم. وهادشي اللي كاين البنات، تنبغي نشارك معكم اي حاجة وسمحوا لي على الغيبة اللي غيبت عليكم. وهنا هذا هو القفيطين ديال اختي اللي غتلبس ديال جوهره، هو هذا البنات. وهادشي اللي كاين البنات. وهنايا لبست البنت خويا حتى هي لبستها قفيطين ديالها البنات. الفيديو الجاي غنلوح لكم التتمة ديال الفيديو ان شاء الله، كيفاش داز العيد ميلاد وداكشي.